احمد اسامه. مش عارف هو هيفرق. الحمد لله الملك حلال اهو. اول 20 جنيه حلال الحمد لله. ايوه كده ايوه كده. احمد اسامه احمد اسامه احمد اسامه صديقي. اول 20 جنيه حلال. طيب عشان ايه؟ ما تضيعش. بنت امال مال ورقه ده عشان نفتحه بقى. هو مش هيبقى مكتوب كده ورقه 20 جنيه. خدت 20 جنيه بس. منال بنت برضه. مش عارف ايه حواري مع البنات. يلا بقى منال اهي اهي منال اهي. الحمد لله الحمد لله. 5 جنيه احسن من مفيش. احنا مش عارفين نكسب. نشكر ربنا على كل حاجه. 5 جنيه 5 جنيه كده 25. مش عارف تحس ان الورق ده مدور. ادي كده 25. بنت ولا ولد؟ كومنتات كومنتات. بنت. انا مش عارف ايه حواري مع البنات. بنت يبقى جوجو.